لا. انت بطل. لا، احد اسباب الخسارة اكيد داني. انت عريس البطوله، انت عريس البطوله. فدوى الك ايمن، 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 فدوى الك ايمن. الجمهور شو نسوي؟ احنا ما نرضي، احمل نفسي المسؤوليه. تعويض الكاس بالتصفيات ايمن، تصفيات ايمن تعويض. كاس العالم حبيبي تعوضها. نقول الطريق اخذنا بعد فوزنا على اليابان كان طريق سهل عندنا، المنتخب الاردني، وشفت النتيجه، لكن الطرد هو غير مسار المباراه. الحمد لله، شنو كل هذا مكتوب، ان شاء الله تعويض. ايمن البطل. نحييك وين عندك شيء بطل ايمن، بطل ايمن. عندك شيء تضيفه ايمن؟ لا، ما قلت لك انا بس اعتذر من الجمهور. لا لا لا. بارك الله فيك.